تصريحات مدرب الأهلي في المؤتمر اللي كان معمول في تونس قبل ماتش الأهلي والترجي قال لك بكل صراحة: أنا جاي تونس، أنا جاي علشان أحقق نتيجة إيجابية، وأنا مش بخاف من الضغط، بالعكس أنا بحب الضغط والضغوطات، وكمان أنا جاي أحرج فريق الترجي وسط جمهوره على ملعبه واطلع بنتيجه ايجابيه. الكلام حلو جدا، بس الفعل فين؟ فين الكلام دوت وفين الفعل دوت من الدوري المصري؟ انت رايح الماتش دوت وانت مهزوم في الدوري المصري هزيمه كانت هتضيع منك الدوري، لولا اللي الزمالك بيخاف عليك وعايز يبقى فيه منافسه وخد وهات يا بتاع عماد. تيجي للنقطه المهمه، التصريحات ديت هل هي صح ولا غلط؟ دوت اللي اقول لك عليه، وجاي اقول لك ليه الماتش دوت مع الترجي سواء الماتش الذهاب او العوده صعب، وكمان جاي اقول لك التشكيله المثاليه وبعض التكتيكات اللي لو اتعملت اقدر اقول لك ان النادي الاهلي يمكن يكسب ويتاهل من الترجي ويلعب اكيد صن داونز اللي هيكون مستنينا. بس قبل ما اقول لك الكلام دوت عايزك تصلي على النبي وتدعي لكل المسلمين في الوطن العربي، وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الاشعارات، ويلا بينا نبدأ. الماتش دوت صعب لثلاث اسباب. اول سبب ان في ماتش العوده، انا قصدي على الماتشين عشان ما تجيش تقول لي لا، انا قصدي على الماتشين. في ماتش العوده اللي هيتلعب في استاد القاهره هيبقى بدون جمهور، دوت عقوبه النادي الاهلي اللي متحدده بسبب اللي حصل مع ماتش الجيش الملكي، حوار الهتافات والازاز الميه والعنف اللي حصل والليزر. فدي كانت العقوبه. عقوبه كانت ايقاف ماتشين مع ايقاف التنفيذ على ماتش، يعني الماتش مع الترجي العوده هيبقى من غير جمهور، وانتوا عارفين ان من اقوى سمات النادي الاهلي هو جمهور النادي الاهلي، فالماتش دوت عشان كده صعب. بس في نقطه تانية مصعبه علينا الدنيا، اللي انت تعتبر بتلعب من غير مهاجمين. هتقول لي ازاي؟ احنا عندنا 3 مهاجمين. اقول لك ايوه عندنا 3 مهاجمين، بس ولا مهاجم منهم فعال، لدرجه ان المدرب النادي الاهلي بيدرب طاهر محمد طاهر و بن شرقي على مركز المهاجم راس الحربه، عايز يختبرهم يشوفهم هل هينفعوا يأدوا في المكان دوت ولا لا. طيب ايه التالت حاجه؟ تالت حاجه ان النادي الاهلي حاليا مش في احسن حالاته. هتقول لي طب ما نفس الوضع الترجي مش في احسن حالاته. اقدر اقول لك ان الاثنين مش في احسن حالاتهم فعلا، بس الترجي اعلى من النادي الاهلي شويه حاليا، فده مصعب علينا الماتش. بس كل ده مش مهم، كل ده مش مهم. في ليله النادي الاهلي بتقول كلام مهم جدا. خليني اقول لك تشكيله وكم تكتيك كده لو اتعمل، انا شايف ان النادي الاهلي يطلع بنتيجه ايجابيه في ماتش الذهاب اصلا. هتقول لي طب ايه التشكيله يا عم ميكي؟ اقول لك خد وما تراجعش ورايا. في حراسه المرمى اكيد شوبير، قلب الدفاع ياسر ابراهيم ورياض، الطرفين محمد هاني وبالعمري. نيجي بقى لنص الملعب اللي فيه الزيتونه كلها، وهقول لك ليه بعد ما اخلص لك التشكيله. هيبقى عندك اليو جانج ومروان عطيه، وقدامهم امام عاشور. هتقول لي يا باشا انت كده هتلعب 4-3-3؟ اقول لك وقدام هيبقى عندك زيزو وتريزيجيه، وراس الحربه مش فارقه، بس قول مثلا اوتاكا. تمام. وزيزو وتريزيجيه ممكن يبقى في بينهم اسويتشات طول الماتش. هتقول لي طب اشمعنى انت اخترت الطريقه ديت او التشكيله ديت؟ هقول لك دي انا جايبها من روح الله يمسيه بالخير وحش افريقيا موسيماني. هتقول لي إيه ازاي؟ اقول لك في شويه تكتيكات لو اتعملت هتنقل الاهلي في حته تانية. اولا واضح من التشكيله اللي اغلبيه اللعب هيبقى دفاعي، هنعتمد على الهجمات المرتده اللي انت تنقل من حاله الدفاعيه لهجمه مرتده. تقول لي النادي الاهلي يخش يدافع، اقول لك اللي تكسب له العب له. هتقول لي ليه؟ اقول لك دلوقتي بقى اي فريق في الدوري المصري عارف ازاي يكسب النادي الاهلي، فما بالك الفرق الافريقيه. هتقول لي ازاي؟ بيقفلوا الاتوبيس ويلعبوا على هجمات المرتده، شوطه من منطقه الجزاء تدخل جون. طيب الحل اللي انت هتنزل يبقى عندك حرص دفاعي شويه. يعني ايه يا معلم؟ هقول لك يعني بص، اي فريق بتلعب ضده بيستغل المساحات اللي موجوده ورا خط الدفاع، بالذات من الوينجين هاني وبالعمري. تمام. فعشان كده حاول على قد الامكان يتثبتوا ورا، يبقوا ثابتين ورا. هيطلعوا في حاله امتى؟ في حاله مثلا الفريق اللي قدامك خلاص قرر ان هو يركن الاتوبيس ويدافع، ساعتها ممكن يطلعوا. تمام. النقطه اللي بعد كده عندك في نص الملعب، المطبخ بتاعك في الماتش ده اهم حاجه. اسمع مني النقطه دي وركز معايا. انت لو كسبت او طلعت بنتيجه ايجابيه الماتش ده هيبقى بسبب نص الملعب، المثلث بتاع نص الملعب، اليو جانج ومروان عطيه وامام عاشور. هتقول لي ازاي؟ هقول لك
عندك اليو ديانج في حاله اللي انت في مساحه ورا، هيقدر ساعتها يغطي يرجع مع المدافعين زي ما كان بيعمل موسيماني، بيخلي الديفندر يخش في قلب الدفاع. تمام، انت بقى منزل 2 ديفندرات، يعني انت ممكن ساعتها تتقل الهجوم بتاعك لو الموجه عليك عاليه، او لو الهجمه عليك عاليه، او لو في مساحات ورا انت عايز تغطيها سواء ورا محمد هاني او بالعمري، ساعتها ممكن يتطرفوا ويغطوا المساحات اللي بتعمل لك شوارع ورا دفاعات النادي الاهلي. وفي نفس الوقت عندك مروان عطيه مع امام عاشور يقدروا يساندوا شويه الشق الهجومي، لان انت هتعتمد على الهجمات المرتده، خطف الاجوان، انت مش طالع تكسب بسكور ولا طالع تعمل اداء، انت رايح تطلع بافضل نتيجه. عندك الزمالك وعندك بيراميدز في اول ماتش ذهاب ليهم طلعوا بافضل نتيجه 1-1، دي نتيجه بالنسبه لي مميزه جدا، بحيث حتى لو اتعادلت على ملعبك 0-0 انت تتاهل. فانا بالنسبه لتوقعاتي، طب توقعاتك ايه؟ توقعاتك يا معلم، انا متوقع ان النادي الاهلي لو نفذ الدنيا دي كلها يكسب 2-1 او في اضعف الايمان 1-0. غير كده اقول لك يا معلم النادي الاهلي مش عايز اتكلم. هتقول لي طب ايه رايك في المدرب؟ المدرب مستواه مش هو ده اللي يليق بالنادي الاهلي. يعني حتى ده احنا كنا صدق بالله احنا لو خلينا كولر من ساعه ما مشيناه لغايه دلوقتي كنا عملنا نتيجه كويسه في الدوري وفي افريقيا وفي كاس العالم للانديه. يعني كولر كان احسن من كل اللي جولنا دول، او كنت خليت كابتن عماد النحاس، بس لازم عندنا عقده الخواجه. وعايزك تكتب لي توقعاتك في الكومنتات ونشوف مين فينا اللي توقعاته هتبقى صح. ولو عجبتك الحلقه يبقى لازم تعمل شير وسبسكرايب وتفعل زر الاشعارات، وبس كده.